قبل سنة 1920 كان مجرد تشخيص أحد المرضى بمرض السكري المعروف بالسكر بيعني موتا محققا للمريض بسبب عدم وجود علاج للمرض في هذا الوقت. أما عن قصة اكتشاف الأنسولين كعلاج للسكري هي قصة تستحق المعرفة. فما هي قصة اكتشاف الأنسولين؟ قصة اكتشاف الأنسولين بتبدأ سنة 1920 على يد الطبيب الجراح فريدريك بانتينج. الطبيب الجراح فريدريك بانتينج كان بيجري تجاربه حول دور البنكرياس في عملية الهضم، وكانت بتدور في ذهنه فكرة، وهي إن البنكرياس بيفرز مادة مسؤولة عن تحويل النشويات لسكريات، لكن لم يستطع أحد اكتشافها حتى ذلك الحين. بدأت تجارب دكتور فريدريك بانتينج على الكلاب، بيحاول الوصول للمادة المجهولة اللي بيصنعها البنكرياس، آملاً إن المادة دي تكون هي السبب في علاج مصابي السكري. وبعد إجراء تجاربه على 409 من الكلاب جاءت لعبة الحظ في الكلب 410. كان الكلب بعد التجارب مريض بالسكري، وبدأ بانتينج في زراعة المادة المستخلصة من بنكرياس كلب آخر فيه. وبدأ دكتور بانتينج يترقب الكلب، هل سينجو من الموت أم سيكون مصيره مثل من سبقوه من الكلاب. بعد مرور دقائق حلل دم الكلب، فوجد أن نسبة سكر الجلوكوز في الدم بدأت في الانخفاض، وبعد فترة قليلة أعاد التحليل مرة تانية، فوجد دكتور بانتينج أن نسبة الجلوكوز عادت للمستوى الطبيعي، وبدأ في استخلاص وفي تنقية هذه المادة المسببة لخفض السكر من البنكرياس المعروفة باسم الأنسولين. وفي سنة 1922 بدأت أول تجربة على البشر، حيث قام بحقن شاب يسمى ليونارد. الشاب عمره 14 سنة، كان شديد الهزال والجفاف والحرارة مرتفعة، ونسبة السكر في الدم عالية جدا بسبب مرض السكري. بالفعل حقن دكتور بانتينج الشاب بمادة الأنسولين، وبدأت مرحلة الترقب. بعد ساعة من الزمن انخفضت نسبة السكر في الدم، واستمرت حتى 12 ساعة، ثم عادت إلى مستواها الطبيعي. ثم بدأت بعد ذلك تنقية مادة الأنسولين لتجنب أي أعراض جانبية له. وفي عام 1923 تم علاج 2500 طفل وشاب في كندا وأمريكا بمادة الأنسولين، واستمر العلاج للملايين من البشر، وتم إنقاذ حياتهم. وبيرجع الفضل في ذلك إلى الطبيب والعالم فريدريك بانتينج.